الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا ورثة الأنبياء، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. ووصية برسول الله صلى الله عليه وسلم: نرحب بكم ترحيبا حارا، واعترافا مني بأني كمثلكم طالب، ولكن الله تبارك وتعالى سن في خلقه سنة فجعلني بين أيديكم ألقي أمامكم كلمات لعلها تنفعنا وتنفعكم بإذن الله تبارك وتعالى. اليوم اخترنا الموضوع النجاح. وأنا بالطبع أمارس مهنة التدريس في مدرسة إسلامية، مدرسة الإصلاح بسرائمير، وهي أيضا مدرسة فكرية وقديمة وتاريخية. وكذلك أنا مارست مهنة التدريس في مدارس أخرى في كشمير وججرات وغير ذلك. وأنا أرى كثيرا من التلاميذ يتيهون حيران في رحاب المدارس. كثير منهم لا يجتهدون ولا يعرفون لأنفسهم مسلكا أو منهجا صحيحا، بل هم دائما في فكرة عميقة ولا ندري فيما هم يتفكرون كل وقت. وعدد منهم في شك مريب حول أنفسهم، وهم لا يعرفون كيف يتأتى لهم النجاح وكيف يمكن لهم أن يتسلكوا مسلك النجاح في حياتهم. وبالتبع حقا ما منا أحد إلا وهو يتمنى النجاح لنفسه في الحياة الدنيا، بل نقول في كل مجال من مجالات الحياة. هو يتمنى النجاح ولكن لا يعرف كيف يتأتى له النجاح. فلذا اخترنا اليوم حول النجاح كلمات عديدة. فاعلموا يا إخوتي في الله، وعلمكم الله ورزقكم العلم النافع، النجاح كأنه مركب له عجلتان أو مفتاحان. المفتاح الأول هو الثقة بالنفس. ما هي الثقة بالنفس؟ ولو تريد أن تقول باللغة الأردية خذ اعتمادي، अपने आप पर भरोसा। فإنك إن لم تثق بنفسك فمن ذا الذي يثق بك في حياتك؟ وما هي الثقة بالنفس؟ هذا قدر من الوثوق، أي مقدار من الوثوق أن تعرف أن الله تبارك وتعالى
قد جعل فيك مقدرة أو ملكة لو أنت استعملتها في حياتك لتنجح وتنال ما أنت تريد. وتيقن أنت أن كل من فاز في حياته أو قام بدور فعال أو أبدع أو أجاد ما يدهش العقول ما كانوا إلا رجالا وأناس كمثلك. فلو كانوا هم أناسا وأنت أيضا إنسان فلماذا أنت تستصعب أمرا قد قام به رجال؟ وإن لم يقم به أحد حتى الآن فكن أنت الأول، فكن أنت الأول. هذه هي ثقة بالنفس. ولسنا نعني بالثقة الغرور أو الاستحقار أو الاستصغار لأحد من زملائك وأصدقائك والذين يعيشون حولك. لو استصغرت أحدا أو استحقرت أحدا من زملائك وأصدقائك فليس هذا ثقة بالنفس، بل هذه خدعة من خدعات الشيطان. حفظنا الله وإياكم من هذه الخدعة. فعلينا أن نثق بأنفسنا ثم نجتهد. أنت تثق بنفسك يعني تستخدم ملكة أودعها الله فيك وتعرف قدرك وتعرف ما فيك. فحينما أنت لو وثقت بنفسك فبإذن الله تبارك وتعالى ستقوم بأمر كنت تستعصيه من قبل. نرى كثيرا من التلاميذ مثلا هم في قسم اللغة العربية، فلو طردنا إليهم جملة أو قطعة من التعبيرات، لو طردنا إليهم أن تستخدموا هذه التعبيرات أو استخدموا هذه الأفعال في جملكم مفيدة، فبعض منهم يثب كوثبة الأسد ويأخذها ويستعمل. وفي جانب آخر نرى عددا من التلاميذ يضعون أيديهم على خدهم ويلقون أنفسهم في الشك والفكر. يتفكرون، هم في أول وحدة يتفكرون ما هذه الصنعة. كما أن بعضا من أصدقائك استخدم هذا التعبير أو الجملة، فكيف أنت لا تستطيع يا أخي؟ كن أنت واثقا أولا، ثق بنفسك كما أن صديقك أو زميلك في الصف قد استخدم هذا التعبير، فأنا كذلك تلميذ في هذا الصف، أنا إن شاء الله تعالى أستخدم أحسن من هذا. هذه هي الثقة بالنفس. ولو تركت نفسك في الشك أو التردد أو الظن الخالص لن ينجح أحد في الحياة. وما أردنا بالثقة في النفس إلا هذا المقدار. الثقة بالنفس تنهب بأهلها إلى الرقي والازدهار. ما زال الرجل يثق بنفسه ويتصرف بدافع الثقة، يتصرف بدافع الثقة يتطور. ومن كان في الشك
أو يتصرف بدافع الخوف، يخاف في كل مكان ويخاف في كل آن، فلا يزال ينزل من المكان الذي كان عليه مسيطرا، والأمر الذي كان هو حقه يأخذه منه آخر. لماذا؟ لأنه هو يخاف، ما تسابق وما تنافس وما تقدم بنفسه إلى الرقي والازدهار، فكيف هو ينال منزلة سامية؟ فعلينا للنجاح أن نثق أولا بأنفسنا قبل أن يثق بنا الآخرون. وحقا وهذه من الطبيعة البشرية الإنسانية التي جبل عليها الإنسان، لا يثق بأحد حتى يزدهر أو يتقدم في الحياة. فكيف يتقدم في الحياة وهو لا يثق بنفسه؟ ولذا قلت كن أنت أولا واثقا بنفسك قبل أن يثق بك الآخرون، ويعني لا يثق بك الآخرون حتى أنت تثق بنفسك. وقد أنا كتبت أقوالا من العلماء إنهم ما قالوا في النجاح: وأن تكون منك معركة ضد كل مضاعفات الهزيمة، هذه هي ثقة بالنفس. وقال أحد من الحكماء: الثقة بالنفس روح البطولة. روح البطولة. فهي يعني الثقة بالنفس مفتاح كما قلنا، بل بما ألقيت بين أيديكم لعلكم عرفتم ليس مفتاحا فحسب، بل هي مفتاح أساسي للنجاح. لا يمكن النجاح بدون الثقة بالنفس. والأمر الثاني العزم المصمم. ما هو العزم المصمم؟ لو شئت أن تقول باللغة الأردية پختہ إرادة. پختہ إرادة. روح البطولة. ما معنى روح البطولة؟ أنت تعرف بطل؟ بطل؟ من أي شيء اشتق هذا لفظ البطل؟ نعم، هذا روح البطولة. عرفتم؟ ما هو العزم المصمم بالأردية؟ پختہ إرادة. نرى في حياتنا في رحاب المدارس ولسنا ندري ماذا يصنع أهل المدارس العصرية. نحن رجال المدارس الإسلامية نرى كثيرا من الطلاب يأخذون عملا ثم يتركون. مثلا تلميذ أخذ كتابا وقرأ منه 10 صفحات أو أقل من هذا ثم ترك الكتاب
لماذا تركت الكتاب؟ لا ما فهمت ولا أنا استفدت من هذا الكتاب. ثم يأخذ كتابا آخر ويصنع كذلك، أو يكتب جملة ثم يترك. ولا يزال هو يأخذ ويترك، يأخذ ويترك، يأخذ ويترك، يختار ويطرد حتى تمضي السنة الدراسية وتنتهي. ثم هو يرتقي من الصف الثاني إلى الثالث ولا يزال هو في هذا العمل. في كل شيء، من كتابة التمرينات أو في كتاب المنطق أو الفلسفة أو الفقه أو أصول الفقه وغير ذلك، في كل شيء هو يفعل كذلك. فهل عرفتم لماذا هو يفعل هكذا؟ هو يفقد عزما، هو يفقد عزما، ما عنده عزم على أي شيء أو لأي شيء، ولذا هو لا يتحمل المشاق التي تنزل عليه حول هذا الموضوع. يفر ويهرب من تحمل المشاق. هو يقرأ كتابا مثلا قرأ 5 صفحات، فإذا شعر بصعب أو بلفظ مستعصي ترك الكتاب، ترك ذلك الكتاب ثم أخذ كتابا آخر. فإذا وقع هناك ما وقع من قبل ذلك هو يفعل كذلك، وهو على ذلك المنوال. فكيف يحصل؟ فكيف يحصل؟ فلا بد لنا من عزم، لا من عزم فحسب، بل من عزم مصمم. لأن الجهد المتواصل، الجهد المتواصل والجهد المميت. ما معنى الجهد المتواصل؟ نعم، عرفتم الجهد المتواصل؟ ما هو الجهد المتواصل؟ लगातार मुसलसल पैहम। वल्जुहदुल मुमीत, मा हुवा जुहदुल मुमीत? नाम जी तोड़ मेहनत, जान तोड़ मेहनत। अलजुहदुल्लज़ी युमीतुका أي يتعبك تعبا كثيرا حتى كدت أن تموت. هذا هو الجهد المتواصل والجهد المميت. والجهد لا يبذله أحد حتى يحمل قلبه عزما مصمما، حتى يحمل قلبه عزما مصمما. لو أنت فقدت العزم فلا يتيسر لك أمر ولو كان هينا، فلو كان هينا. ولو عزمت وصممت العزم فيتهيأ لك كل الأمور ولو كان صعبا. مثلا المثال الواضح الكثير الواقع، نرى في حياتنا النملة. عرفتم النملة؟ ما هي النملة؟ نعم. رأيتم جسدها القوي؟ له جسم قوي مرة، ضعيف مرة. لو أنت أخذته
ودللت على الملك لما بقي له وجود. هل يبقى له وجود؟ ولو أنت نفست أمامه فماذا يفعل؟ يتطاير في الهواء. هذا هو حقيقة النملة. ولكن هذه النملة الصغيرة النحيفة الضعيفة يحمل عزما مصمما، يأخذ المقدار الأكبر الأضخم من جسمه ويذهب به إلى مسكنه، يسعد الجدار، يسقط، فلا يترك ولا يذهب، بل يأخذ ثم يسقط. ولو احتاج لهذا العمل إلى 70 مرة، إلى 70 مرة لا يترك العمل. هذا هو المثال الواضح الكثير الوقوع في حياتكم للعزم المصمم. فإذا أنتم صممتم العزم يسهل عليكم الجهد المتواصل المميت كل شيء. فإذا اجتهدتم جهدا متواصلا لأمر واحد وما زلتم أنتم في هذا الجهد البالغ البليغ، فيتيسر لكم أن تنالوا ما تسمو إليه الهمم. واعلموا ليس أمر من الأمور صعب في الحياة، هين في الحياة. ولو أنتم رأيتم إلى أي شيء هو صعب بنفسه وليس بهين، ولكنه يتراءى هينا بحسب العزم المصمم. فمن فقد العزم يصعب عليه أن يقوم إلى